لكم والله وصلتوا، جبت لكم كيك الا نهاية العالم، وراح اجرب قبالكم وقدام المتابعين، وراح اشوفوا هالكيكه شلون طرية ومتروسه حشوه. الله الله الله، الفراوله والمتعة والكميه مال حشوه عليكم، باعوا لي المتعة. الله الله الله، هاي السادة الكيكه مال بيت بيها ريحه الام، وهاي التوت، وهذا المشمش. شنو هالمتعه؟ شنو هالكيكه الاسفنجيه؟ الام بالله الكريم ما تعبك، الكيك هذا راح تاخذيه لابنك كلش راح يحبه، لان طري ويموع بالحلق وبريحه خيالية، خاصة السادة بريحه مال فانيلا الا تموت. وخلينا نشوف راي بنين ومرام. الله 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 الله، شلون طعم؟ والله اشي بيجنن يفوز. مو عبالكم هذا الجمال اللي شفتوه القطعة ب1000 دينار، لا استادي، القطعة بربع دينار فقط، بالفانيلا السادة، بكاكاو بالبندق، وبهذا التوت، وبهذا المشمش، وهاي الفراوله. الموزعين موجود لكم خصم خاص، وجملة الجملة هم لهم خصم، والمحافظات هم جبت لهم خصم، واللي يريد المنتج على هذا الرقم، والكميه خير من الله. دسد يا ابو جلده.